الموسم الرياضي بشكل عام بعيدا عن المركز السادس إلا أنه موسم جيد وقدم فيه الأداء يعني المرضي، قدم فيه أداء فني داخل الملعب، وأيضا طرف في نهائي كأس الملك. هذا شيء كان مخطط له؟ أكيد الهدف، إحنا بداية الموسم وضعنا خطة بلان واضح، وطبعا برنامج زمني للفريق من مرحلة الإعداد إلى آخر مباراة في الموسم الرياضي، طبعا بمشاركة من الجهاز الفني. الجهاز الفني عليه يضع الخطة، وإحنا ماليا وإداريا يعني نستكمل ونلبي هذه الخطة حسب إمكانيات النادي. يكون فيها تشاور، ودائما خطة الإعداد تكون نسبة 50% للجهاز الفني و50% إدارية ومالية. هل ممكن يرتفع سقف الطموح الموسم الجاي أنه مثلا الفريق يحصل على مركز مؤهل لدوري أبطال آسيا؟ احنا طموحنا في الفيصلي اتكلم مع بداية الصعود لأول مرة، وظهرت في عدة برامج، وأيضا في قناتكم موقرة قلت ان احنا 4 سنوات هي الثبات وكسب خبرة في الدوري، ولكن الأربع سنوات اللي بعدها تكون ان شاء الله في المنافسة على مراكز متقدمة. انا ما اقصد ان احنا نحصل على الدوري، هذا طموح مشروع لكل رياضي، ولكن نحن ننافس اذا استطعنا ان نحصل على احدى البطولات الحمد لله، ولكن المنافسة مطلوبة. عندكم برضو نهائي كأس الملك. هذه بطولة غالية جدا، وما أخفيك أنه حلم والحمد لله تحقق. التشرف بالسلام على والد الجميع وقائد مسيرتنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان، وسمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان. هذا شرف لكل رياضي، وهذا كان سقف من طموحنا الحمد لله تحقق. وإن شاء الله بعد التشرف بالسلامية نحن نرفع الكاس وتناولها من يعني يدها الغالية، والاحتفال فيها في المنصة الرئيسية كما وعدنا سابقا في الأعوام الماضية، عندما كان حفظه الله أميرا لمنطقة الرياض. وعدناه وقال بحرف واحد لازم يكون سقف طموحكم مرتفع وعالي جدا، وفالكم المنصات، وهذا الحمد لله فانا منصات، وبإذن الله نحن نرفع الكاس من يدها الكريمة. كم مكافآت اللاعبين في حال تحقيق كأس الملك؟ والله مجزية إن شاء الله، ويستاهلون كل خير. الآن احنا وعدناهم بعد الوصول مكافأة مرضية، ولكن إن شاء الله عندما يحققون الكاس يستاهلون كل خير. كم توصل؟ والله تعرف أنا ما أحب أتكلم على أرقام، ولكن إن شاء الله دائما احنا في توازن دائما مع النادي، وأنا أستميح العذر يعني من زملائي أعضاء مجلس الإدارة. نحن المكافأة اللي نحصل فيها إن شاء الله تكون المركز الأول، ما يكون المركز الثاني، فتكون 60% موزعة على اللاعبين كل حسب مجهوده في البطولة ومشاركته عشان ما نظلم أحد، و40% لخزينة النادي لتغطية المصاريف اللي ما قصر النادي السنة هذه، يعني سببنا العجز كبير. هل فعلا إدارة النادي فعلت خيار التجديد مع المدرب لموسم آخر بسبب العروض اللي جت للمدرب؟ أكيد احنا حاطين اوبشن في العقد اللي هو موسم زائد موسم في العقد، يفعل حالة تبليغ الطرف الأول للطرف الثاني، واحنا بادرنا عن طريق الإدارة القانونية بتبليغه. يعتبر عقد ممتد اوريدي، يعني ما يعني لا يحتاج إلى صياغة عقد جديد أو التفاهم حول بنود ثانية، لأن البنود أصلا مذكورة في العقد الأول، فقط آلية التمديد باختار الطرف الثاني. هل فعلا وصلت عروض للمدرب؟ على ما أسمع أن في أندية داخل السعودية وخارجها قدمت عروض، فأنت تعرف كثير من المدراء ووكلاء المدربين يتكلمون أن في عروض وأن في مناقشات، لكن هذا ما يهمنا. احنا نتكلم عن الوضع القانوني. احنا الآن مدرب الفيصلي من أراد يعني خدمات المدرب عليه أن يقوم بالتفاوض مع إدارة الفيصلي والنقاش معهم. كم الشرط الجزائي للمدرب؟ أعتقد 250 ألف دولار زائد إرجاع ما استلمه من مستحقات من النادي الفيصلي. يعني لو المدرب فسخ العقد راح يكون النادي هو اللي ربحان، سنة كاملة درب المدرب راح تسترد له الأموال، وأيضا 250 ألف دولار كشرط جزائي. أستاذ فهد المدلج، شكرا جزيلا لك. الله يسلمك، وأنا سعيد يعني بتواجدكم في مدينة حرمة وفي النادي الفيصلي، وهذا نادي الجميع.